كاع هذه المعيشة اللي انا عايشتها وكاع مستحملتها على جالهم. انا كي يقراو لي يجيب لي النتائج نفرح، نولي نزغرت، نقول لهم انتم الفقر يخرج الرجال، يخرج الرجال. نقريكم ان شاء الله تولوا في هذه البلاد حاجة، ان شاء الله في هذه البلاد ان شاء الله يطلعوا ويخرجوا حاجة. مش الفقر مش عيب، الفقر كاع même pas الجزائريين نصهم فقراء. كاع حنا زواوله، زواوله، حنا كاع زواوله. هكذا شدوا في اخلاقكم، في تربيتكم، في طاعتكم لوالديكم. الحمد لله، الحمد. وفي قرايتكم. قرايه هي اساس كل شيء، هي مفتاح النجاح. هكذا حبايبي، وما تبكوش وكونوا اقوياء. انا راني هنا في صفكم كلنا كيما رانا.